سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت ن partager معكم هاد الوصفة البنينه، هذا الطبق البنين باللحم والبطاطا في ال four، يجي بالبزاف بنين. تبعوا معايا الوصفة. هنايا جبت cocotte-minute، درت فيها شوية تاع الزيت مع شوية تاع الدهان. انا toujours نبغي ندير شوية دهان مع الزيت، soit دهان soit سمن، بصح الدهان خير، السمن يجي شوية قاطع. ومن بعد درت هنايا مهم les morceaux تاع اللحم يتقلاو. تبغوا تستعملوا الدجاج ديروا دجاج، تبغوا اللحم ديروا اللحم، كيما تبغوا، بقري ولا غنمي. انا هنا استعملت غنمي، كل واحد يدير شا عنده. même بالدجاج تجي بزاف بنينه. قلوا مليح هذاك اللحم تاعكم حتى يطلق كاع ديك البنه تاعه في داك الزيت. هنا التقليه عندها اهمية كبيرة في كاع الاطباق. دائما قلوا اللحم تاعكم غاية حتى يطلق لكم البنه تاعها باش تزيدوا هذيك البصل تاعكم. هنا زدت البصله تاعي، حبه بصله تكون كبيرة شوية، اشيتها تاني زدتها وقليتها شوية مع داك اللحم. voilà جيت هنايا ملحت، الملح عينكم ميزانكم. درت شوية تاني تاع الفلفل الكحل، هذا ما درت les épices باش تقعد بنة اللحم، كلشي يقعد في بنته. درت تاني سنينه تاع الثوم قطعتها غير كيما هكا، ما رابيتهاش، تبغوا ترابوها رابوها. ودرت شوية كركم هنايا غير على جال اللون باش يعطيني هكاك شوية لون شباب. هذا ما درت les épices وهذا ما درت في المرقه تاعي. قليتهم كاع مليح مليح، ومن بعد مرقت هنايا بالمحامي. مرقوا غير على قد ما تغطوا اللحم تاعكم، هذا ما كان، ما تكثروش المرقه parce que ما نسحقوش بزاف مرقه، وباش المرقه تاعكم تاني تجيكم بنينه. بلعت la cocotte تاعي وخليت اللحم تاعي يطيب. هنا جبت بطاطا قطعتها كما راكم تشوفوا، قطعتها غليظة وشللتها شحال من خطره، من بعد ملحتها وقليتها في الزيت. voilà قليتها هنايا انايا شوية جاتني طيبتها اكثر من اللازم، نتوما ما طيبوهاش كاع كيما هكا، خرجوها شوية بيضة، انا نسيتها donc حمارت لي شوية. مهم قلوها parce que غادي نعاود ندخلوها في ال four، ومن بعد حطوها في ال plat هكا، في ال plat تاعكم. و voilà المرقه تاعي كيفاش جات تاع اللحم. هذيك اللحم تاعي طاب لي مليح. المرقه شوفوا مرقه ماشي بزاف وماشي قليل ثاني، مليحة. donc هنايا غادي نجيب طراف تاع اللحم هادوك غادي نحطهم هنايا. نتوما كيما قلت لكم لا درتو الدجاج ثاني يجيكم الشباب، خاطر غادي تحطوه هنا وغادي تعاودوا تدخلوها ال four. نتوما لا درتو الدجاج دهنوه شوية بالزبده من الفوقه وديروا المرقه تاعكم كيما راني ندير هكا، باش سقوها على البطاطا باش تجيكم البطاطا تاعكم مشمخه وتجيكم بنينه. ودخلوا ال four على 200 درجه، خلوه غير يتجمر هكاك، اللحم تاعكم هذاك يحمر شوية، يتحمر، ديك المرقه تاعكم تتجمر شوية. شوفوا يجيكم طبق ما شاء الله. شوفوا هنايا بعد ما خرجته اللحم تاعي تحمر لي مليح، جاني فيه la sauce. شوفوا و la sauce اللي بقيت لي، هاي بقيت لي la sauce هنايا على جهة خليتها، تبغوا واحد يبغي يزيد المرقه ولا ينجم يزيد. ها ولا اللحم تاعي طايب علامة. شوفوا طبق ما شاء الله يجيكم علامة. تنجموا ديروه في رمضان، تنجموا ديروه même للضيف هكا، ولا تنجموا ديروه له صراحة كيما بطاطا كوشة بصح على طريقه محمر هكا. هنايا décoré ت غير بشوية تاع بصل هكا وشوية تاع المعدنوس. شوفوا plat زعما تاع تغماس هذا. هيا ان شاء الله تعجبكم الوصفة شيات، ما تنسوش تابونو وديروا لي j'aime، الا عندكم commentaire خلوا لي ودعموني شيات. راني ندير les vidéos راني نحس روحي راني ندير باطل ما كاينش كاع الدعم. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. la prochaine fois ان شاء الله. سلام.